كنا دايزين انا واحد الصديق ديالي في عين السبع في الدار البيضاء، في الجنب ديال البحر. حنا نلقاو واحد السيدة في التالي الليل جالسة في الجنب ديال البحر، وسولناها قلنا ليها الشريفة اش كديري هنا في هذا الوقت هذا؟ قالت لنا كنتسنى ولدي. جابها الولد ديالها ونزلها في داك الجنب ديال البحر وقال لها تسناني هنا حتى نولي لعندك، وكتب لها واحد الورقة ودارها لها في اليد ديالها. ولقينا عندها ديك الورقة، قلنا لها دير على ديك الورقة نشوفوا. شفنا ديك الورقة ولقينا فيها اللي لقى هاد المراة هادي يديها لدار العجزة. هذا ولدها اللي دار هاد الكارثة هادي. الله ينعل جد اللي يثق في الولاد، الله ينعل جد اللي يثق في الولاد. قليل اللي كيخرجوا له الولاد صالحين، اما الاكثرية شي الناس كيخرجوا لهم الولاد مساخط، كيجريو عليهم. وشكون السبب ديال هاد المشاكل كاملة؟ هاد السبب ديال المشاكل كاملة هما العاهرات والراقصات. كيتزوج الانسان واحد الراقصه وكتقول له ما عندي ما ندير بالام ديالك. كاين اللي كيدي الام ديالو للغابه يذبحها، كاين اللي كيدي الام ديالو لجنب البحر يخليها تما ويزيد. بزاف ديال الكوارث كيوقعوا للوالدين. الله يحضر شي سلامه وخلاص. الله تعالى يخرجنا من دار العيب بلا عيب كما تيقولوا الناس ديال قديم الزمان، لان ما بقى ما يعجب اخوتي العزاز. الله يدير شي تاوي ديال الخير. تبارك الله عليكم جميعا، سمحوا لي.